إخواني أخواتي، سلام الله عليكم. مرحبا بكم، أهلا وسهلا في الحلقة الخامسة لفيديوهاتنا حول الاستحقاقات الانتخابية التي ستشهدها بلادنا. اليوم موضوع حلقتنا لهذا اليوم ارتأينا إخواني أخواتي أن نتطرق من خلاله لبرنامج حزب الوحدة والديمقراطية على المستوى الجماعة الترابية لمدينة إنسكان. اسمحوا لي إخواني أخواتي أن نلتزم أمامكم بأنه في حال فوزنا بثقتكم سنعمل على جعل برنامج الجماعة، سننكب على برنامج إنجاز برنامج عمل الجماعة يتماشى مع النموذج التنموي ويتكامل مع البرنامج الجهوي لسوسماسا. ثانيا، نلتزم بإحداث دور للثقافة بالإحياء الهامشية للجرف وطرست مع تجهيز المتواجدة منها بمدينة إنسكان، بالإضافة إلى تقنين الموروث الثقافي للمدينة وتثمينه. كذلك سنعمل على مراجعة الاتفاقية التي تربط جماعة إنسكان مكتب الوطني للكهرباء حول غلاء العداد الكهربائي بكل منطقة الجرف وطرست، ولو استدعى الأمر اللجوء إلى القضاء الإداري. كذلك سنعمل على تنزيل المشروع الترفيهي والبيئي للضفة اليمنى لواد سوس. كيف ما كتعرفوا إخواني أخواتي، هناك برنامج مندمج تسهر عليه عمالة إنسكان أيت ملول، سيرى النور إن شاء الله بداية من 2022، يضم منتزهات ترفيهية وحدائق وملاعب للقرب، وكذلك مشاريع تنموية تتكامل من مقاهي مثل بالبناء الخفيف في هذه المنطقة اللي هي تعتبر منطقة مصنفة ملكا نهريا. كما قلنا إخواني أخواتي، لابد من أي برنامج إلى بنا ننجحوه أنه نفكروا في المداخيل من غادي نجيبوها. ونحن بتجربتنا المتواضعة وبعد دراسة معمقة لمداخل الجماعة وجدنا أنه بإمكاننا إن شاء الله أن نرفع مداخيل الجماعة بنسبة سنوية تقدر ب10% على أساس أن نصل في آخر الولاية إلى رفع ميزانية الجماعة الترابية لمدينة إنسكان بنسبة 50% من خلال تقنين العديد من المداخيل والسهر على حسن استخلاصها عن طريق دعم كذلك الموظفين ديال الجبايات وديال القباضة الجماعية. سنعمل على أن تكون هذه المداخيل تصب في مصلحة وتصب في تسوية الملف الاجتماعي بصفة شمولية. وسنعمل ونلتزم بتخصيص اعتماد مالي بميزانية الجماعة لا يقل عن 2 مليون درهم سنويا، يوزع على ما لا يقل على 2000 عائلة بقيمة 1000 درهم لكل عائلة، إما بالدخول المدرسي أو برمضان أو بعيد الأضحى. يتكلف بإنجاز هذا البحث السلطات المحلية مراعاة للحاجيات ديال المواطنين والمواطنات. كذلك سنعمل على جعل العقار ديال سوق الجملة للخضر والفواكه القديم اللي هو في واحد السطاد اللي كثروا شي حاجة، سنعمله على جعله حلقة تواصل مفتوحة بين الضاحية الشرقية الجنوبية لمدينة إنسكان ومركز المدينة باش ما نقتلوش شارع محمد الخامس وشارع المدارس والقصاريات المتواجدة وما إلى ذلك. أنتم تعرفون إخواني أخواتي بأن التجارة أصبحت كتحول نوعا ما للمنطقة الجنوبية الشرقية لمدينة إنسكان، وبالتالي ما خصنا شيء نقتلوا سوق قتلات والسوق اليومي والقصاريات والشوارع. يعني إلى بغينا نحافظوا على التوازن الاقتصادي والرواج التجاري في قلب مدينة إنسكان، يجب أن نجعل من العقار ديال سوق الجملة للخضر والفواكه القديم على حلقة مفتوحة بساحات بمواقف بمساحات خضراء. لا يمكن أن نسمح بإقامة حواجز للبناء لكي نفصل هذه الضاحية الجنوبية عن قلب المدينة. سنعمل كذلك على تنمية البنى التحتية للمناطق الهامشية للجرف وطرست.
كما سنعمل على مراجعة نظام الفوترة المعتمد من طرف شركة الرمسة الوكالة المستقلة لمتعددة الخدمات، مع تمكين الساكنة من الاستفادة من المضامين الدورية الوزارية المشتركة الصادرة 31 أكتوبر 2014 والمتمحور موضوعها حول نظام الأشطر. سنعمل كذلك على دعم الفرق الرياضية للمدينة بصفة عامة دون حيف أو ميز أو إقصاء، ونلتزم بهيكلة سوق الخضر والفواكه بالجملة الحالي من خلال وجود حل للناس اللي كاينين في القاعة ما يزيد على 600 تاجر كيتاجروا تحت ظروف الشمس وتحت تقلبات الطبيعة. هذه لسنتين لا يمكن أنهم التجار يبقوا في هذه الوضعية. كذلك الناس هما الماطر التريبورتورات هما الكرارس والخدامة لابد أنه نفكروا كيفاش نحسنوا الأوضاع ديال هاد الناس. وكذلك جناح 8 بسوق الثلاثاء، هذا الجناح الذي شكل وصمة عار ويشكل وصمة عار لدى تجار السوق ولدى الزوار على حد سواء. سنعمل كذلك في إعادة النظر في مشروع سوق الحرية بتفعيل بنود كل التحملات بناء على القوانين المنظمة بما يصون حقوق التجار وساكنة المدينة دون أن نؤثر سلبا على الملفات الاستثمارية للمدينة. سنعمل كذلك على برمجة اعتماد مالي بميزانية الجماعة لدعم تجار سوق المتلاشيات لتنمية مشروعهم، ويبقى السيد عامل عمالة الإسكان أيت مليون الحالي مشكورا على تدبيره لهذا الملف وإصلاح طريقه، والمشروع الآن في طور البناء بجماعة أيت مليون. سنعمل على دعمهم من إنزكان. سنعمل كذلك على خلق سوق للدواجن والورود من خلال البحث عن إمكانية استيعابهم بالمركب التجاري لتغزوت. انتم كتعرفوا هذا المركب التجاري لتغزوت حدا مسجد الإمام البخاري، هذه ما يزيد ما يقارب 30 سنة وهذا السوق مهجور. هذا السوق مهجور سنفكر ولو أنه فيه عقود ديال البيع من طرف العمران للمستفيدين، ولكن سنفكر ماليا صحبة هاد التجار وصحبة هاد الملاكين وصحبة التجار ديال الدواجن والتجار ديال الورود باش نمحيو هذا المشروع ونستوعبوا التجار ديال الدواجن اللي لا محالة ما غاديش يبقاو في المنطقة اللي متواجدين فيها حاليا. سنعمل على خلق شركات التنمية المحلية لتدبير الأسواق الجماعية وتدبير المواقف ديال السيارات وتدبير قطاع النظافة والبيئة بشراكة مع أبناء هذه المدينة ليستفيد أبناء هذه المدينة، وباش هاد ولاد هذه المدينة هما اللي يخدموا في هذه المرافق. كذلك سنعمل على إحداث الحي الحرفي للحرف المزعجة والملوثة في جانب الحاجز الوقائي لواد سوس. سنعمل على تنقيل كل الحرف المزعجة والملوثة لهذه الضاحية مع تمكين بخلق بعد إنجاز اتفاقية تربط الجماعة بهؤلاء المهنيين وجمعيتهم ليستفيدوا من محلات يضمنون فيها قوت أرزاقهم، ونكون قد طهرنا وسط المدينة وشوارعها وأزقتها من الحرف المزعجة والملوثة. كما تعلمون إخواني أخواتي، إنزكان فيها السجن القديم. هذا السجن نحن نقترح في حزب الحدود الديمقراطية في حال فوزنا في الانتخابات الجماعية أن نعمل على جعله مركبا للصناعة التقليدية من خلال تمكين الصناع التقليديين الخياطة والصياغة والخرازة من خلال تمكينهم من محلات لمزاولة نشاطهم وتمكينهم كذلك من فضاء لتسويق منتوجاتهم عن طريق منحهم قرارات الاحتلال المؤقت. لا يعقل واحد العدد الخياطه كاينين ب 100,000 فرنك و70,000 فرنك و80,000 فرنك، وواحد العدد الناس بزاف في الاسواق الاحتلال المؤقت كيخلصوا 150 درهم و200 درهم. يعني حتى هاد الناس المهنيين حتى هما خصهم يستافدوا من قرارات الاحتلال المؤقت، ونهيكلوا هذا السجن عوض ما كان سجن نردوه مزار للصناعه التقليديه. العمل كذلك سنعمل على تنزيل المشاريع المسطرة ببرنامج قصبة إنزكان المصنفة تراثا عالميا مقر العمل القديم، واجعلها قطبا سياحيا وثقافيا بامتياز من خلال إنجاز دار للفنون والموسيقى ومكتبة وجناح عرض المنتوجات المحلية للصناعة التقليدية وعرض
منتجات المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، واحد العدد ديال العيالات وواحد العدد ديال المهنيين اللي استافدوا من مشاريع اطار المبادرة الوطنية وصبحوا اليوم ينتجون بحال السيراميك بحال واحد الامور، ولكن ما كاينش فين يسوقوها، للاسف. سنعمل كذلك على فتح واجهة بحرية على خليج أكادير من خلال تأهيل مصب بواد سوس وهيكلة جنباته بألعاب الأطفال وحدائق. إخواني أخواتي، إذا أغفلنا شيئا في هذا الفيديو فسنعمل على إدراج كل همومكم وانشغالاتكم ببرنامج عمل الجماعة الذي نتمنى من الله سبحانه وتعالى أن ننال ثقتكم ونفوز لننكب على إنجازه. إذا كنتم معنا في هذه الأفكار وتتبنون معنا هذه المشاريع فما عليكم إخواني أخواتي إلا أن تصوتوا لحزب الوحدة والديمقراطية. حزب الوحدة والديمقراطية رمز صنبور الماء، رمز صنبور الماء، رمز الحياة، رمز المصداقية، رمز الشفافية والشجاعة.